مليون مستخدم انترنت في مصر. 40 مليون رقم غير يعني سهل، رقم كبير. مواقع التفكك الاجتماعي فككت الاسر المصريه. عندنا ازمات كتيره جدا، الفيسبوك والتويتر والانستجرام ومواقع كتيره جدا. كل ده يهون، نقدر احنا نرشد ولادنا، نوجه زوجاتنا، نوجه ابنائنا. ولكن النهارده لما تكون هذه المواقع هي وسيله للتجسس علينا بصفه شخصيه، ووسيله للتجسس على الدول وعلى مسؤولين كبار بصفه عامه، دي قضيه يجب ان نناقشها ونعرف. يسعدني ان يكون موجود معايا النهارده الدكتور اسامه مصطفى، الخبير العالمي في تكنولوجيا المعلومات. دكتور اهلا بحضرتك. اهلا وسهلا بيك يا فندم. دكتور، التليفونات دي مسموعه دلوقتي واحنا قاعدين؟ ممكن تكون مسموعه طبعا. يعني مسموعه، هي مقفوله كده؟ ممكن طبعا. يعني ممكن اي حد دلوقتي واحنا قاعدين بنتكلم في اي موضوع شخصي يكون سامعنا ويشوفنا كمان؟ يعني لازم اعمل له كده عشان يشوف. اكيد طيب. طبعا. اللي بيسمعوا المكالمات دي او بيسمعوا التليفونات دي او يتجسسوا على هذه التليفونات ممكن يكونوا من مصر وممكن يكونوا من خارج مصر. اكيد. يعني ممكن وانا قاعد دلوقتي بتكلم مع حضرتك في قعده وديه تبقى امريكا قاعده بتسمعني. ممكن طبعا، على حسب الحوار ايه هو. يعني هم ما بيسمعوش كل الحوارات، طبعا في بلايين الناس بتتكلم. هم السيستمز اللي بيباشروها الحاجات المتعلقه بحاجات سياسيه قويه او عمليات ارهابيه تحديدا يعني. طب ده الكلام ده في بلدنا علشان السيستم والشركات الاتصالات، الثلاث شركات اللي موجودين عندنا، الثلاث شركات دول شركات موجوده في مصر. يعني ولا يعني امريكاني يقدر يخش يسمعني ازاي؟ انجليزي يسمعني ازاي؟ هو طبعا انت حضرتك مش بتتكلم على التليفونات العاديه عشان دي محتاجه تدخل في النتورك بتاعتها. يعني الموبايلات العاديه دي امان؟ لا مش امان برضو، لانه احنا علشان ممكن يقدروا يخترقوا الموبايل العادي فلازم يكونوا باتصال بالشبكه، الشبكات الاتصال بتدي لهم يعني وسيله للدخول ليها، او يخترقوا شبكات او يخترقوها. لكن الدخول السهل جدا هو دلوقتي التليفونات الذكيه. السمارت، يعني التليفونات في السمارت فون هي اللي ممكن يخشوها زي السلام عليكم. سهله جدا طبعا. يعني نرجع احنا تاني لل 3110 والنوكيا بنانا والحاجات بتاعت زمان. هو حضرتك شوف، قطاع كبير جدا من الناس ما يخفاش عليه المعلومه بتاعت انه معلوماته الشخصيه مسموعه ومحفوظه عند الغير. كتير جدا من الناس يعرف كده. يعني ايه عند الغير؟ من هو الغير؟ الغير هو طيب هنشرح لحضرتك. احنا عندنا المستخدمين الموبايل عندهم جهتين كبار جدا بيحاربوهم او بيحاربوا المعلومات عليهم يعني. اول حاجه جهه تجاريه وهي المعلنين، شركات الاعلان. انه حضرتك السنه اللي فاتت في 500 مليون دولار ايرادات واصله من اعلانات اللي يسموها الديجيتال ادفرتايزنج. اعلانات 500 بليون يعني تمام. دي فلوس داخله لشركات معلنه اللي بيستعملوا التليفونات عشان يحطوا الاعلانات عليها. تمام. دي بتبقى اعلانات على البرامج والسوفت ويرز اللي بتنزل على السمارت فون. كويس. فده قطاع القطاع التجاري. القطاع الثاني هو القطاع الامني. القطاع الامني برضه بيحارب على نفس المعلومات الشخصيه بتاعه الناس على مستوى العالم علشان يقدر يوصل لمعلومات امنيه هو عاوزها او معلومات سياسيه هو عاوزها. يعني مثلا تقدر تعرف في مدينه نصر في كم واحد فوق سن ال40 بيستعمل موبايله علشان يشتري بيه حاجات معينه، او بيستعمله عشان يكتب كلام معين توجهه السياسي كذا. سهله جدا وصول معلومه زي كده لان هم بيتابعوا ويتحدد مكانه وكل حاجه، يتحدد المنطقه. ده من داخل مصر ولا من خارج مصر كمان؟ من داخل ومن خارج. من داخل ومن يعني احنا بقينا مفضوحين فضيحه القطط. هو احنا بقول لحضرتك قطاع كبير جدا عارف المعلومه دي، عارف ان هو مراقب. يعني انت حضرتك كام واحد في مصر عنده واتساب مثلا؟ طب خلينا بقى ناخدهم كده. طيب الواتساب مراقب؟ انت حضرتك الواتساب بتاعك لما اي حد فينا لما بيجي ينزل الابلكيشن الواتساب ده لازم الاول يوافق على شروط مكتوبه. مين فينا قرا الشروط؟ محدش قرا الشروط. طيب الشروط دي فيها اختراق الخصوصيه بالكامل. كل تليفوناتك عندهم. ثانيه واحده يا دكتور عشان دي تصريحات. الواتساب وانت بتوافق على شروطه عشان تنزل برنامج واتساب في موافقه على اختراق خصوصيتك بالكامل. اتفضل يا دكتور. حضرتك الفيسبوك ماسنجر اللي نازل 2003 ده لسه منزله الجديد. امسحه بقى. ايه ده؟ حضرتك تدخل على الشروط بتاعته وقراها. انت بتدي له الصلاحيه ان هو يشغل الكاميرا بتاعتك، يسمع المايك بتاعك، يشوف كل الكونتاكت، ياخد الصور. انت الصلاحيه عباره عن 3 صفحات محدش بيقراها اصلا. الفيسبوك ماسنجر الجديد اللي نازل على سمارت فون وعلى الايبادز والحاجات دي كلها
شكرا، داخل شايفك وسامعك وقاريك. اتفضل يا دكتور. كلام مكتوب، لان هم الشركات المنتجه او الستور بتاعه البرامج ديت هي بتمنع انه حد يخترق الخصوصيه من غير ما ياخد الموافقه من الناس. طيب يعني الفايبر. الفايبر حضرتك ده لوحده انت بتوافق عليه، على سبيل المثال يعني ان انت معلوماتك والتشات بتاعك الهيستوري بتاعك كلها اللي انت عملتها متخزنه عندهم في سيرفر في اليونان لمده 30 يوم. انت موافق عليه. التانجو كله. كل اي دلوقتي اللي بيحصل كل البرامج الجديده بتنزل. انت شركت لي تليفون يا دكتور كده. لا هي ما بقول لحضرتك احنا بنعمل الحاجه واحنا راضيين بيها وعارفينها. الفيسبوك في مصر عندنا 20 مليون واحد بيستعمل فيسبوك. تمام. الفضيحه الاخيره اللي حصلت في امريكا سوندون، الفيسبوك وجوجل وويندوز مايكروسوفت دول كلهم اتفاقات مع وكاله الاستخبارات الامريكيه ان هم يزرعوا فيها برنامج. البرنامج ده بيسحب المعلومات الشخصيه كلها بتاعه اليوزر مستخدم عشان هم يقدروا يصنفوها. طب يعني الترو كولر يا دكتور، النهارده في حاجه اسمها ترو كولر، لما بيجي لي تليفون بالذات على السمارت فون بقدر اعرف مين كلمني لما برفع انا الداتا بتاعتي كلها وغيري بيرفع الداتا بتاعته. حضرتك قلت اهو. هي المشكله في كده بقى ان انت رفعت الداتا، بس دي ارقام واسماء مش اكتر. هم عارفين دلوقتي الارقام بتاعتك الشخصيه مين هي. بالتالي هو ممكن في خصائص تانية يسمع المكالمات بتاعت ناس مهمه على التليفون بتاعك. يعني انت معروف انت صاحب الوزير الفلاني وده رقم وخلاص هو بتسجل عندك، فالرقم ده بقى مراقب خلاص، ممكن يتسجل كل المكالمات بتاعته. فانت كل الناس بترفع المعلومات الشخصيه بتاعته في مكان واحد. المكان ده مين مالك المكان؟ مالك المكان هو متحكم المعلومه بالظبط. هو ليه فايبر ببلاش؟ يعني ممكن الكاميرا بتاعت الايباد بتاعتي تتفتح في اي لحظه وانا قاعد. الكمبيوتر دي لسه مؤخرا يعني الكمبيوتر اللابتوب او الكمبيوتر الشخصي الكاميرات اللي بتنزل فيه ديت ليها درايفر، يعني لازم تركب لها تعملها انستول تحط البرنامج عشان تشغل الكاميرا. الدرايفرز ده كان فيه عيب اختراقي واللي هو انه بيسمح لطرف اخر ان هو يشغل الكاميرا غير صاحب الجهاز. كويس. فانا اقدر من مكان تاني بره في امريكا ابقى عارف رقم الجهاز بتاعك. كل جهاز طبعا كمبيوتر ليه رقم اسمه الاي بي تعريفي دي الاي بي ادرس بتاعك. الاي بي ادرس. فانا لو عرفت رقم الاي بي بتاعك اقدر ادخل اشغل الكاميرا بتاعتك من غير ما انت تعرف اشوفك كده على طول. ببساطه يعني انا بالاي بي ادرس بتاعك اخش على جهازك افتح الكاميرا واشوفك بتاعك. لسه حالين المشكله قريب انه بيتعمل ابديت للدرايفر بتاع الكاميرا عشان يمنع التشغيل الخارجي ليها. لكن دي حاجه حصلت كتير يعني. طيب نصيحه لكل السيدات اللي في مصر اللي بتشتغلي على لابتوب، حته لزاق صغيره حطيها على الكاميرا يعني مؤقتا لحد ما نشوف حل. والله ناس كده جدا عملت كده فعلا. حته لزاق سودا كده شكرتهم بتاع الكهرباء لزقيها على الكاميرا عشان ما تبقيش قاعده. برضو كل اللي عايز يخش يشوف بيخش يشوف. انا حضرتك كان ليا لقاء مع واحد من جوجل مسؤول كبير يعني. فبتكلم معاه ازاي هم انت طبعا حضرتك عارف لو جوجل انت داخل مره بتعمل بحث عن رحله سياحيه. فانت تبص تلاقي وانت بتبحث عن رحله سياحيه تلاقي اعلان جاي رحله سياحيه قدامك. هم عرفوا منين؟ لان هم قاريين الخطوات بتاعتك كلها وعارفين تدور رحله سياحيه، فهم بيطلعوا لك الاعلان المناسب للرحله السياحيه دي. مش كده وبس، جوجل مثلا انت عندك جيميل اكونت، الجيميل ده انت بتشتغله من الكمبيوتر بتاعك في المكتب، بعدين منزله على الموبايل، وبعدين كمان اضيف على جوجل بلس اصحابك وضيف اهلك. فبالتالي جوجل عارف انت عندك كمبيوتر كام كمبيوتر بتستعمله. عندك كمبيوتر في البيت، كمبيوتر في الشغل، وعارف مكانهم فين، وعارف عندك موبايلك بتستعمله ده نوعه ايه، وعارف مين اصحابك وعارف مين اهلك، عارف كل حاجه بقى خالص. او بالظبط هو قال لي كده، قال لي احنا بنتتبعك من مكان الى اخر واحنا عارفين انت حضرتك. طب دكتور الجيميل أأمن ولا الياهو ميل أأمن ولا ده ولا ده وخلاص بقى؟ هو سؤال كويس. هو يعتبر آمن بالنسبة لمين؟ يعني هو آمن بالنسبة لي أنا وأنا قاعد. لا هو آمن بالنسبة لطرف آخر يطلع على معلوماتك. يعني أنت مثلا في السيت اب بتاع الإيميل في حاجة اسمها البورت اللي بيدخل منه. ففي البورت ده كان مفتوح اسمه رقم 50 ده مفتوح ان هو ممكن انا ادخل على الايميل بتاعك واكتب يعني استعمل اسمك الايميل بتاعك وابعت لكل الناس باسمك رسائل. كويس؟ دي زي السبام ميلز اللي بتتبعت بس باسمك انت. طيب انا بيجي لي باسمي رسائل. كويس. الحل بتاعها ان انت تعمل السكيور بورت ده 50 ده اقفله.
وتستعمل البورتال سكيور، هم جوجل نزلته يعني. طب ما هو سكيور لينا يا فندم، مش سكيور ليهم برضو ما هم فاتحين. بالظبط كده حضرتك، هو سكيور بقى للطرف العادي، الناس العاديين هم في المعامله الشخصيه المعامله العاديه الشخصيه، لكن بالنسبه لهم هم شايفين يفتحوا اي حاجه بالظبط. يعني اي ايميل سيستم بنشتغل عليه ده مكشوف على العالم. ممكن يخترق بسهوله جدا او ممكن يكون مقري ومتشاف. ما انا بقول لحضرتك هو طرفين، الجهات الاعلانيه كده كده بيدوا لك خدمه مجانيه، بياخدوا مقابلها بيسموها اليوزر بيهيفير، اللي هو استخداماتك انت في حياتك اليوميه، اللي بنقدروا من خلالها يبيعوا ده لشركات، الشركات دي تعمل احصائيات وتبيعها لشركات اعلانات عشان ياخدوا من وراها فلوس. ده الجزء الاعلاني. الجزء الامني، ما هم مش بيترقبوا كل الناس، يعني هم مش حاطين اجهزه عشان يترقبوا كل معاملاتك الشخصيه، بس اول ما تقول كلمه غلط تمس امن بلد، تمس امن خطه بتتعمل، يبداوا على طول الايميلات دي كلها محفوظه، تتحفظ في اجهزه كبيره، ويشوف الشخص ده مكانه. انا عندي مثال بسيط حصل من حوالي سنتين في امريكا، اسره نعرفها، كان حصل تفجير في امريكا، فطفل قاعد على الكمبيوتر بتاعه، فدخل على موقع التفجير، يعني ويب سايت عاملينها اللي فجروا، فدخل على الموقع بتاعهم بيقراه. وهو بيقراه الكمبيوتر اتفرز، اتقفل، وطلعت له رساله ابقى في مكانك. بعد 3 دقايق الشرطه كانت على الباب. يا سلام، والله ده حصل. نهار اسود. هم هنا اتدخلوا امتى؟ هم سايبينه يعمل اللي هو عاوزه، بس اتدخلوا امتى؟ اتدخلوا لما لقوا بيحققوا في قضيه تفجير حصلت في البلد. ما يعرفوش مين الشخص ده، وطلع طفل في الاخر، فخلاص. طيب خلينا نروح يا دكتور للفيسبوك. الفيسبوك برضو يمثل خطوره علينا. الفيسبوك، حضرتك قلت لي في الاول قبل واحنا في الفصل، قلت لي ان من اخطر ما يمكن هم مواقع التواصل الاجتماعي. بالتاكيد طبعا، هو التواصل الاجتماعي من اخطر ما يمكن، علشان بيحققوا فيهم اغراضين. يعني انت حضرتك الفيسبوك المستخدمين بتوعه 1.5 بليون يوزرز، يعني مليار ونص مستخدم على مستوى العالم يعني. فدي غزاره في المعلومات تتمناها اي شركه من شركات الدعايه، ده من ناحيه الاعلانات يعني، قايم على موضوع الاعلانات بالكامل يعني الفيسبوك عامل 700 مليار دولار مبيعات من حاجات الاعلانات. الجزء الثاني هو الجزء الامني، طبعا ما فيش شك انه لسه اقول لحضرتك انه. كلمني امنيا يا دكتور، النهارده الفيسبوك خطورته ايه علينا هنا في مصر على المصريين؟ خطورته انه كل التحركات اللي بتحصل، التكتلات الشبابيه اللي بتحصل، يعني الراي العام اللي بيحصل على فيسبوك ده كله مراقب من بره الاول. يعني لما حصل ان وزاره الداخليه قالت في مره ان هي عاوزه تركب سيستم عشان تمونيتور اللي بيحصل، فناس كتيره جدا انزعجت من الموضوع، في حين انه كل معلوماتنا بره اصلا من الاول. يعني الفيسبوك من المنشأ اصلا كل المعلومات متحدده فيه، معروف انت الجروبز بتاعتك، المواضيع بتتكلم فيها، ومواضيع طبعا العامه اللي ما تهمش الراي العام او تهمش الجهات الامنيه ما حدش بيبص عليها. لكن كل حاجه بتخص اي حاجه امنيه تفيد مصالح الغير بره مصر طبعا طب دكتور، ده ياخدني لسؤال، هل مثلا تليفون وايميلات السيد وزير الدفاع والسيد وزير الداخليه، ومش عايز اقول السيد رئيس الجمهوريه، ممكن يكونوا مسموعين من دول غربيه، من دول اجنبيه؟ هو طبعا هندخل نتكلم في موضوع التامين الداخلي. التامين الداخلي ده معناه انه في جهه مثلا بنك، البنك انت صعب جدا تخترقه علشان تقدر تاخد معلومات فيه، او وزاره دفاع او جهات امنيه، لان انت لازم تكون في داخل شبكه مغلقه، يعني مفصوله عن العالم الخارجي. علشان انا اخترق المعلومه اللي جواها لازم ادخل جوه الشبكه دي. فالدخول ده دخول فعلي، ان انا اتصل بالكابلات الممدوده في الارض، او ان انا اتصل بشبكه الوايرلس، مش دخول عن طريق الانترنت مثلا او كده. هم اصلا مش متصلين بالانترنت، مش متصلين بالانترنت اللي بره. يعني في حواجز محطوطه تمنع الاختراق الداخلي، وهو بيحصل برضه، يعني ممكن يحصل. احنا عندنا كده في مصر يا دكتور، يعني عندنا الحواجز وعندنا منع الاختراق بالنسبه للاماكن الحساسه زي رئاسه الجمهوريه، زي وزاره الدفاع، وزاره الداخليه. حضرتك احنا عندنا هنا من اقوى وامهر الشبكات المؤمنه في العالم، يعني عندنا كفاءات صراحه. ربنا يطمنك. لا دي ما فيهاش صراحه، انا شفتها عن قرب يعني. عندنا مهارات وكفاءات هنا في البلد توازي اللي بيحصل اكتر من بره كمان، لان هو معلومات خطيره جدا طبعا. جون كيري تم التجسس عليه في الفتره اللي فاتت. طبعا. وكان برضو تم التجسس على رئيس الوزراء الالمانيه اعتقد، ميركل صحيح. واتعمل لها، دي كانت فضيحه كبيره. مش هي بس، ده 120 رئيس دوله. 120 رئيس دوله تصنت عليهم يعني. مين اللي كان بيتصنت عليهم؟ وكاله استخبارات الامريكيه، CIA. CIA. طبعا.
دي اتنشرت في الجرايد بره، وفي قضيه دلوقتي شغاله رفعها المانيا على امريكا بخصوص الموضوع ده. طب دكتور، احنا في مرحله من اخطر ما يمكن، وفي حاجه اسمها كتائب الكترونيه، وبيخشوا يحاربوا الناس معنويا ونفسيا وخلافه، وبيهجموا على الناس، وفي منهم هاكرز بيخشوا يشتغلوا على هذه الشبكات. صحيح. ما مدى خطوره هذه الكتائب على مصر في الوقت الحالي؟ وازاي نقدر نأمن؟ خطيره جدا طبعا. هو للاسف احنا عندنا في مصر من انشط البلاد على الفيسبوك، انشط البلاد في مصر يعني، مش مجرد مستخدمين فيسبوك، نشيطين كمان. ده احنا بنصحى من النوم الصبح على الريق قبل فنجان القهوه ولا فنجان كوبايه الشاي، يصحى الواحد يقوم عامل كده شادد تليفونه وباصص مين بعت له مسج. صحيح. فهو اللي بيحصل طبعا التوجهات بتطلع على مجموعات، ما دي حضرتك اللي بيسموها الحرب الجيل الرابع يعني. حرب الجيل الرابع ان انت بتبدا تفتت في انظمه بلاد على مدى طويل. على كذا سنه يبدا يعني تشكيل مجموعات بافكار مختلفه، تهدم في افكار الناس وفي افكار الشباب، وتشكك في مصداقيه ناس كتيره، وابتدي تبوظ في الدنيا. بالظبط. هو تشكيل المجموعات ديت كل واحد بيتبنى فكره، يعني هو مش مقصود بيها ان انت عندك جهه واحده بتجابهها، لا انت عندك جهات متفرقه صغيره، ويتولد عليها بعد كده جهات مسلحه صغيره، فدي تبدا تفتت في اعضاء الدوله. فبالتالي هو صعب ان انت تحارب كل المجموعه دي وتتساب البلد على كده سنين لحد ما تتهد من جوه. يبدا بقى يجي العدو من بره، بقت سهله جدا بالنسبه له ياخدها، هدوها. فاحنا يعني احنا بصراحه كنا على وشك كده يعني كنا على وشك كده. طب في وسائل نقدر نحارب بيها هذه المجموعات، نقدر نوقف الناس دي عند حدها؟ احنا محتاجين نهتم. حضرتك الاعلام هو من اقوى الوسائل لتجميع الراي العام، مفيش شك يعني. فهم السوشيال نتورك اللي طلعت بقت هو سلاح مواجه للاعلام. الاعلام اللي احنا متعودين عليه هو الاعلام المسموع المرئي المقروء، اللي هو من اقوى ما يمكن، بس مش حاجه بسيطه يعني. فطلع قدامه بضخامه شديده جدا السوشيال ميديا عشان تبقى هي بوق اعلامي كبير جدا. فاحنا محتاجين نركز عليه، يعني محتاجين بقى عناصر الدوله تركز على البوق الاعلامي الجديد ده، يبقى احنا كمان نستعمله عشان نوجه الناس، وعشان نشرح ونقرب وجهات النظر بتاعتهم ونصحح المفاهيم الغلط. طب دكتور، كان في تجربه في الصين والتجربه دي نجحت. الصين قفلت على نفسها. صحيح. قالت مفيش انترنت. صحيح. انا عندي انترنتي، عندي الفيسبوك بتاعي انا. صحيح. اللي شبهه، عندي السيرش انجنز بتوعي، عندي اللي هو ما يشبه جوجل وخلافه بتوعي، وانا يا صين قافله على نفسي. صحيح. هل يعني تقدر تعتبر ان ده شيء جيد في حد ذاته بالنسبه للصين، ولا عزلها عن الدنيا؟ لا، هو ما تعزلتش الصين حضرتك، من اقوى البلاد يعني بالواقع يعني. وروسيا برضو عامله حاجه زي كده على فكره. هو طبعا من باب حتى الوطنيه، يعني احنا بقول لحضرتك دي معلنه على الانترنت للناس، بس اما الناس مش عاوزه تصدقها، اما مقبوله الراي ده، انه احنا كل معلوماتنا بره عند دول اعداء لينا. فحتى من باب معلوماتهم مش عندك بالتاكيد. فاحنا حتى من باب الوطنيه المفروض يبقى احنا عندنا منصاتنا الخاصه، يعني ان احنا نقدر نستعملها علشان حتى معلوماتنا تبقى مقفول عليها بينا بقدر المستطاع. يعني هو لا زال. يعني هل يا دكتور نناشد مثلا السيد رئيس الجمهوريه، زي ما في مشروع قومي وهو زي مشروع قناه السويس، ان يبتدي الحكومه تشتغل على مشروع قومي لغلق الانترنت، مش قفل الانترنت، ان يكون لينا الانترنت، لينا وسائل البحث بتاعتنا، لينا مواقع التواصل الاجتماعي بتاعتنا اللي نقدر من خلالها نتواصل مع العالم، بس ما يكونش فيه اختراق لينا. انا بدور على طريقه حمايه. اوكي، بس ده حضرتك مش دور رئيس الجمهوريه ولا الوزاره، ده دور القطاع الخاص. يعني حتى لو هي دور حكومي تقوم مش ارغاما للناس ان هم يسيبوا حاجه عشان يستعملوا حاجه اقل جوده منها. لا، ما الصين قفلت. الصين قفلت على الناس. قفلت، بس ادت لهم بديل احسن من عشان كده انا بقول ان احسن. احنا نعمل مشروع قومي نقومه، وبعد ما يقوم المشروع يبقى بديل مناسب نقطع نقفل. احنا حتى من غير ما نقطع الناس هتيجي عليه. يعني هو الفيسبوك واخد قوته منين؟ من الكثافه. احنا مصر 12 مليون واحد عليه لوحدنا، قوه يعني في وسط الدول العربيه 20 مليون واحد، احنا 12 مليون واحد في مصر. فال 12 دول لو جم على منصه محليه طبعا مفيش شك الدول العربيه هتكمل عليها، عشان حتى نبقى ناخد الطابع العربي على الاقل يعني. لكن هو في ناس عملت محاولات، لكن انت بتجابه يعني جهات كبيره جدا بره وتمويل عالي جدا عشان نعمل حاجه زي كده يعني. طب دكتور، أأمن نفسي ازاي بقى؟ يعني انا مواطن. تمام، ده سؤال يعني خلينا بقى الدوله كفيله تأمن نفسها. ده تمام. ووزاره الدفاع كفيله، وحضرتك قلت ان عندهم اقوى اجهزه. صحيح.
انا النهارده الحاج احمد ومي ودينا وابراهيم دول الناس دي اللي عايشه فاتحه على الشارع دلوقتي. تمام. دي نأمن نفسنا ازاي؟ طيب هو في اجراءات بسيطه. الاجراءات البسيطه ديت بتبدا من اول ما انا تليفوني لازم يكون لي يوزر نيم وباسورد، يعني لازم انا معلوماتي ليها اسم مستخدم كلمه سر. كويس؟ مش هيعرفوا يخترقوها؟ لا انا لسه ما جيتش على الاختراق. ده تامين بدايه، يعني ان انا المفروض استعمله. تاني حاجه انه لو بتكلم على التليفون بتاعي اللي انا بنزل عليه برامج، انا شرحت لحضرتك بعض الامثله عن البرامج اللي الناس بتنزلها من غير ما تقراها. تفتح مواقع الانترنت من غير ما تقراها، من غير ما تشوف ايه التحذيرات اللي عليها، مواقع غير مؤمنه. فاللي بيحصل انه الموقع الالكتروني ولا البرنامج اللي بينزل من غير ما نعرف مصدره ده بينزل معاه برنامج تجسس على طول على الجهاز، ما تقدرش بعد كده تمسحه الا لما يتفرمط الجهاز. اما تعرف هو فين البرنامج او تفرمطه. هو على الموبايل او امسح لو مسحت البرنامج كله، برنامج التجسس ما زال موجود. ما انت مش هتعرف البرنامج. خلاص ده نزل يعني لوحده. انا مثلا نزلت الواتساب ونزل معاه برنامج تجسس، تمام، قمت انا دايس على الايكون بتاعت الواتساب، وقفت ديليت، شلتها، برنامج التجسس موجود طبعا. ده بينزل على ذاكره الجهاز نفسه. يعني الحل الوحيد ابكب الجهاز على الكمبيوتر الشخصي بتاعي، ارقام تليفونات، افرمط الجهاز، انزل له سوفت وير جديد، انزل عليه الارقام تاني، واحترم نفسي بقى في السوفت وير اللي بنزلها دي. وانت ممكن الباك اب اللي انت عملته ده ينقل لك كمان البرنامج التجسس. طب نموت يعني يا دكتور ولا نعمل ايه؟ طيب هو حضرتك حرص البرامج دي مش ممكن تنزل من غير ما احنا نكون وافقنا عليها. مستحيل. طب ما اللي وافق اوريدي ده يعمل ايه؟ اللي وافق عليها ده يبقى خلاص هي معلوماته بقت بره خلاص. يعني في الحقيقه انه ايميله بقى بره، وتليفوناته بقت بره، صوره بقت بره. حضرتك دلوقتي انت بتخزن الصور بتاعتك على السحابه اللي هو السيرفر السحابه. فهي بره اصلا موجوده يعني. فاحنا فيما يخص الاستخدام العام هو بس ان احنا نطلع على سياسات الخصوصيه بتاعت اي برنامج. طب انا هطلع الاقي ان السياسات الخصوصيه بتقول لك هخترق واعمل يقول لك لا شكرا مش عايز. هو ده اللي بقول لحضرتك في الاخر. انت هتقدر في يوم من الايام تقول مش هستعمل فيسبوك دلوقتي، لا، ولا هستعمل واتساب مثلا، فخلاص انت بتستعملهم. فانت عارف انه حاجتك الشخصيه عليها، هم دلوقتي بيقروها وبيستخدموها في سبل الدعايه عشان يوصل لك منها اعلانات، او ان هم يتجسسوا على الناس المحتمل منهم عمليات ارهابيه، اللي محتمل منهم سياسات ضد بلاد معينه. ده اللي بيحصل. فالتامين هو اختيار نوع البرنامج اللي بينزل. يعني برامج الواتساب هم بيعلنوا للناس بتستخدمها. في برامج تانية ناس بتنزلها العاب مثلا تبقى مجانا، فاللعبه جواها برنامج تجسس كامل. يعني اي شيء مجانا على الابل ستور؟ لا مش اي شيء. ما هو في حاجات كتير مجانا على الابل ستور. لا الابل ستور ما ينفعش ينزل حاجه على جهازك من غير ما توافق على سياسات الخصوصيه. انا بوافق. الابل بالذات. فانت بتوافق ان انت بتقول له اوكي استعمل الكاميرا بتاعتي، استعمل المايك بتاعي. هو كل شويه يطلع لي مسج وانت بتوافق عليها. المفروض ما توافقش عليها. يا اما ما تستعملش البرنامج ده خالص، يا اما تبقى انت عارف حاجتك الجهات. يعني لو قال لي اكسس على الداتا بتاعتك بتاعت الارقام اقول له لا. في حاجات بقى اخطر من كده. طب ما انا كده مش هستخدم السوفت وير. بالظبط. ما هم وانت قدامك يا حل ما تستعملش، يا اما تبقى عارف ان هم شايفينه. لكن في حاجات بتبقى اخطر من كده. ان هو لو تلاحظ انت تليفونك ممكن تلاقيه بيسخن كتير قوي مثلا. يعني لوحده كده بيته بيسخن. لا لوحده لا، لما بستخدمه. لا في ممكن تليفونك تبقى انت حاطه وتلاقي التليفون بقى بيسخن وبطاريته خلصت بسرعه. ده لانه في برنامج فاتح الداتا، يعني فاتح الانترنت، بيسيرش جواه. لا عمال يسيرش ويبعت، واحنا بيتهيأ لنا ان هو بيعمل ابديت. بيعمل ابديت وانت مش عارف. اوتو ابديت. هو الاوتو ابديت ده كله معلوماتك بقت بره يعني. فهو الحل ان احنا دايما ما نستعملش الا البرنامج اللي احنا محتاجينه، ونشوف الشركه اللي منتجاه فين، ونقرا سياسات الخصوصيه بتاعته. طب حضرتك يا دكتور بتستعمل سمارت فون ولا بتستعمل تليفون عادي؟ بستعمل سمارت فون طبعا. برضو؟ بالتاكيد. بس في حاجات انا بستعملها لشغلي، فاللي انا ببقى عارف ان هي انا ببقى قابل. يعني الحاجه اللي انا بستعملها في شغلي. عندك واتساب على تليفونك؟ عندي طبعا برضه. وبرضه بعت الداتا بتاعتك وامرك لله. بس مثلا الحاجات اللي انا برفع بيها برامجي الترو كولر مثلا مش بستعمله، لان الترو كولر ده على طول بياخد ابديت من الكونتاكتس اللي عندك. مش بستعمله. واتساب بستعمله. لكن لما تيجي تتكلم في برامج اللي هي فيها مثلا تشات نازل جديد، فالبرامج دي كلها معظمها بيبقى فيها مش بس ان هو بيشوف معلوماتك الشخصيه، لا بياخد نسخ من الصور بتاعتك كمان. في على سبيل المثال نازل جديد برضو والناس كلها نزلت جريت ونزلته، اسمه انا بحاول الاقيه لحضرتك برضو، اسمه اسمه راوندز.
جراوندز تمام. ده برضو من لا هو برضو في سياسات خصوصيه كتير، اصل انت لازم انت لازم توافق ان انت تفتح الجي بي اس، يعني بيبعت اللوكيشن بتاعك عشان يشوف الناس اللي حواليك مين. فالبرامج دي بتحدد مواقعك يعني، وهم في الغالب البرامج اللي زي كده مش بتستعملها لحاجات امنيه، بتستعملها حاجات دعائيه بحته يعني. طب الارهاب بقى يقدر يستخدم، يخش يقدر يحدد موقع ضابط، يقدر يحدد موقع قاضي، يقدر يحدد موقع مسؤول عن طريق الواتساب والجي بي اس اللي عن طريق ان هو بيتراك التليفون بتاعه ويجيبه ويقدروا يشتغلوا عليه؟ لا يتراكوا ممكن، بس لو هو بس ما وصلوش يعني ان هم يوصلوا ان هم ينزلوا برنامج على تليفونك عشان يعملوا تراك ليك انت فين يعني، ما وصلتش لكده. هم طبعا المجموعات اللي بتحصل دي كلها في حدود المساحه الصغيره اللي بيتحركوا فيها، المراقبه الشخصيه يعني، لكن التراكنج ده ما يقدروش عليه. دكتور اسامه، نصيحتك لكل مستخدم سمارت فون، ايميل، كمبيوتر، مواقع التواصل الاجتماعي، يعمل ايه عشان يأمن نفسه يعني بالقدر اللي يقدر عليه؟ البرامج اللي هو ملهاش استخدامه في حياته بصفه اساسيه ما يستعملهاش، ودايما حاجته تكون مؤمنه من ناحيه اليوزر نيم والباسورد ده، كلمات السر، ومن ناحيه التشفير. يعني في حاجات دلوقتي نازله في الاجهزه اللي بتشفر ملفاتك، ملفاتك اللي على الكمبيوتر ممكن تشفرها، الويندوز بتديك خاصيه انت تشفرها، يعني لو حد اطلع عليها ما يعرفش يقرا اللي جواها. الايميل برضو بيتشفر، يعني في خاصيه لتشفير الايميل، لما ابعت لحضرتك ايميل اللي في النص ما يقدرش يقرا الايميل، للطرف الثاني بس هو اللي يقدر يقراه. انا هشفره وابعته متشفر والطرف الثاني يفكه. هو اوتوماتيك بيتفك. بيتفك. بس من ايميل لايميل يعني. فالحاجات اللي زي كده الناس تبقى عليها يطلعوا على اي حاجه قبل ما ينزلوها، ده عقد يعني. هو احنا بس بنستصعب ان هو بيكون 3 صفحات ما يقدرش نقراه، نقعد نقرا، وعلى التليفون بيبقى حاجات كتير. طب بالنسبه للايميل، ايهما افضل للاستخدام؟ ياهو، الجوجل، نخترع لنا ايميل جديد ولا نعمل ايه؟ هم كلهم بيشتركوا في موضوع، هم الجهه اللي مطرحه للايميل دي بتطلع على المعلومات حينما تشاء، من باب الدعايه ومن باب امني، فكلاهما سيان يعني نرجع للبوسطه تاني يا دكتور. هو ده امن حاجه الصراحه بس مستحيل. دكتور اسامه مصطفى، الخبير عالمي في تكنولوجيا المعلومات، معلومات هامه جدا. انا كنت اتمنى الفقره دي تبقى ساعتين لان انا عندي اسئله كتير. كلنا يا مصريين سمارت فون، اللي معاه تابلت، اللي على الكمبيوتر بتاعه، 40 مليون مستخدم انترنت بيستخدموا، عندهم ايميلات، العيال شغاله الله ينور على الفيسبوك وبعت لي وقاد وكلمته ورحت وجيت، واحنا ملط قدام الامريكان وقدام العالم كله. فعلا قاعدين في الشارع، يعني احنا دلوقتي قاعدين اهو لابسين بدل وكرافتات قدام اخواننا الامريكان، احنا قاعدين بمايوهات في الشارع على كرسيين بحر. شكرا كده من الاخر. خلوا بالكم على صوركم اللي على الانترنت. دكتور اسامه بشكرك جدا على يعني الحوار، معلومات قيمه. انا كنت محتاج اكتر اكيد عن حضرتك اكتر من كده شرفا بمراحل. اسمح لنا يكون لنا الحظ ان احنا نستقبل حضرتك تاني في 90 دقيقه. فرصه سعيده. فرصه سعيده. مشاهدينا الكرام، دي كانت اخر فقره لينا النهارده في 90 دقيقه، وباذن الله غدا لقاء جديد في 90 دقيقه مع زميلتي العزيزه ايمان الحصري. تسمحوا لي اقول لكم تصبحوا على خير.